نسوة طنجاويات عددهن يفوق 20 بأعمار مختلفة ومهن متفاوتة، توزعن على خشبة المسرح وشالات تزين أعناقهن بألوان بنفسجية وأخرى بعلم فلسطين. القدس تراجع الحب، عيوننا إليك ترحل كل يوم. غنينا للقدس ولأم كلثوم ولفيروز وللزجل الأندلسي والتراث المغربي والشمالي. أمتعن في القاعة التي صدحت بصوت أول كورال نسائي بالشمال، فنلنا العلامة الكاملة من قبل الجمهور في ليلة رمضانية تماوجت الأغنيات بفطريتها، بعدما راحت نساء طنجيس يقذفن بحبق الأغاني في العلالي. جينا نحضروا واحد الامسيه رمضانيه اللي منظمها الكورال ديال نساء تنجيس. صراحة كورال نساء تنجيس دائما كنجيو نحضروا ملي كتكون عندهم شي امسيه، نساء في المستوى من ناحية، لا من الناحية الموسيقية ولا من ناحية الاداء، كيكون عندهم ديك الشيء راقي، يضم العائلات ويضم الاسر. فكانت واحد سهره رائعة جدا، كنتمناو لهم مزيدا من العطاء وان شاء الله دائما نحضروا معاهم في كل الامسيات. انا فخورة بزاف بالانضمام ديالي لهذا الكورال اللي اول مرة كيتعمل في مدينة طنجه، اللي كيحضن بزاف النساء طنجاويات وماشي غير طنجاويات، ذو المناصب تبارك الله عليهم، كل وحده و domaine ديالها، غير هاويات، وكان بهذا ال niveau هذا الحمد لله. كنشكروا استاذه زكية بزاف على هذه الالتفاته اللي عملت لنا في هذه الامسيه الرمضانية الرائعة اللي مدينة طنجه متعطشه لها بزاف، وشكرا بزاف للجمهور اللي جا شارك معنا هذه الليلة الجميلة. هذا الكورال حيناه لان بغينا من خلاله ندوزو رسالة للشباب اللي الشباب الصاعد، يعني نعرفوهم بالتراث ديالنا الشمالي اللي ما بغيناش يندثر. يعني بحال اللي كنقول دائما، نحن لسنا ضد الموجه الشبابية، ولكن بغينا نرسخوا لولادنا وولاد ولادنا هذا التراث لانه جميل وما بغيناهش يضيع. وهذه الليلة يعني تجمعنا فيها مع الجمهور ومع ناس وكذلك احنا فرحانين، يعني فرحنا ودوزنا ليلة يعني شوية التراث ديالنا ليلة، شوية اغاني دينية، شوية موشحات، وكان الجو جميل. النساء ديال هذه الفرقة ما عندهم حتى شي علاقة بالميدان الفني، يعني تجمعنا، كانت فكرة 22 فرد، يعني 22 امراة. donc تجمعنا، جاو عندي قالوا لي واش يمكن لك تاثر معنا فرقه، بغينا فرقه كورال. قلت لهم ما كاين حتى مشكل. عملنا دابا عامين هادي وحنا يعني كنوجدوا، وحنا كنأطر لينا باش تقبط واحد الفرقة اللي ما عمرها يعني ما عندها حتى شي باش يمكن لك ترتب الاصوات وترتب هذا. كان عمل يعني شاق، ولكن الحمد لله خرجنا بواحد النتيجة مزيانه. هذيك هي اللي فرحانة بها انا، هي ان النتيجة. قلبي.